so happy when I'm not with you. But then you saw me, caught you by surprise. A single teardrop falling from your eye. شوفوا هادو شحال شابين، عندهم 2 jours من اللي زادو. كاين هذا هذيك ثاني شوفوها صغيرة، عندها 2 jours من اللي زادت. bon هادي مش كاينه ديما، هاي لك شوفوا شحال شابه صغيرة يا عمري. ديتي ça commence. ديري لاتاي ديري لاتاي وما القبصة البراد يا الزينة وريبي للواد ريبي للواد الزينة وديري لاتاي ديري لاتاي وما القبصة البراد يا الزينة وريبي للواد ريبي للواد. Coucou مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل bien. Bon الحاجة الاولى حبيت نقول بوتينه سمحي لي بزاف، كيما على بالك ملي بديت الريجيم jamais تريشيت فيه، انا ما نتريشيش كي نبدا ريجيم، غير هذاك النهار اللي نكسر فيه الريجيم. بصح الله غالب. شوفوا ماما اليوم واش دارت، هذه نحبها بزاف ما نقدرش ما ناكلهاش. هي في الليل مدت لي غير لحم وبطاطا مغليه، بصح ماما شوفوا واش دارت لي. الله غالب انا كسرته عطاناش نكمل نكسرو كامل. Et comme par hasard اليوم دخلت لقيت الدار مع مرا حلوة. صح ولا لا؟ لا اليوم بعثوا لي واحد الحلويات. ديري لنا ديري لهم مساكن. هادو كاين ناس خدمت معاهم déjà يعرفوا وين نسكن، وكاين اللي لا جابوهم لي حتى للدار. شوفوا دارنا مع حلويات من الاخر. هو يخدموا ما تحشميهمش. Donc لا غالب بوتينا اليوم ناكل حلويات، غدوه نهار جديد. هذا من كملت العشاء ديالي، انا كسرت الريجيم كسرتو، راني نكمل عليها على الحلوة. ها راني ندوق في الحلويات. هذه لحقتني البارح Gourmandise de Rocky، واحد البنات عندهم واحد الحلوة ما شاء الله. دايوغ صباح ماما استقهوت بها. ماما واش رايك في هذيك الحلوة اللي استقهويتي بها؟ لا غير بنينه سكر يا البنات، مخدومة بلا بالشوكولا تاع الهيك ماشي تاع هنايا تاع الخارج، ومازلنا ناكلو بزاف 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 بنينه. صدقوني واحد البنه ما شاء الله. C'est la première fois تبعت لي ونقولها يعطيك الصحة حبيبتي et bon courage. البارح كي بعثت لي قلت لها يا حاليا ما نقدرش ناكل، راني ريجيم راني ريجيم. ها جا نهار وين دقتهم، كنت حاقولها قولي لي يماك الذوق. ايه كانت حدوق غير ماما صباح استقهوات بهم. انا ما كنتش حابة ناكل، ما كنتش حابة نكسر الريجيم ديالي، mais كلشي بالمكتوب. اليوم تكسر عطناش كي طعام، donc كي دخلت للدار قلت نكمل عليها، ندوق كامل الحلويات اللي بعتوهم لي ونقول لهم يعطيكم واش بعثت لي نقولها يعطيك الصحة بزاف، عجبوني بنان. المكتوب كما يقولوا تقدرت ودقتهم. البارح كنت حابة غير ماما تدقهم parce que قلت لها ما نكسرش الريجيم ديالي وما حبيتش نردها تاني parce que طيبتهم وشقات وتعبت وجابتهم لي حتى للدار. donc بزاف بنان، نقولها يعطيك الصحة ان شاء الله كما يقولوا bon courage، ان شاء الله تكوني ان شاء الله تربحي عليا. وانتم تاني تكون عندكم anniversaire، fiançailles، تكون عندكم اي حاجة كونتاكتيوها وما تندموش. والله c'est la première fois ندوق الحلوة ديالها top du top. ادخلوا كامل le compte ديالها، ابونيوها، طلعوها. المخلوقه فتحت ال compte تاعها غير البارح. ماذا بيا نتبع ناس عندهم صنعه في يدهم وحاجه مليحة، surtout كي تكون حاجة مليحة انا ماذا بيا نوريها في la page ديالي. sinon حاجة كي ما تعجبنيش انا ما نوريهاش كامل، genre ماشي زعما نجي زعما ندير عليها la pub ولا ما نوريهاش كامل، mais هادي ولا غير تستاهل. ادخلوا abonnez طفله. شوفوا ماما في غيابي واش دير، تخرج لي البوبونات تاعي برا في ال couloir. علاش خرجتيهم ماما؟ علاه خرجتي لي بوبوناتي؟ parce que وشنو؟ نفضتهم ونقيتهم وحطيتهم تما. او لا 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 لا. شوفوا ماما قالك اليوم بدلت النظرة، عندي شحال من نقولها بدلي لي وكل ما نجي نبدل نعجز. اي ماما تقوم بالحالة. شوفوا دارت بدلت بزاف عفايس، نظمت لي البيتي. يعطيك الصحة ماما. وبابونات هادو يقعدوا هنا؟ دخليهم عندك. ما نقدرش انا نسمح في هذا. انا غير دخليهم اصلا يا عمري في الليل لما يتركبوا. ما يدخلش فيهم الشيطان، في الليل يتركبوا. ما يدخلش فيهم. بوبيتي علاش انا نحبها فوق البنك ماما.